شنو تشربوا؟ جيبي لنا واحد اتاي. واحد؟ اه، وجوج les pailles. لا اختي، جيبي لي هو عصير وانا جيبي لي قهوة كحلة معصوره وبلا كشكوشه. واش شنو دابا، غنبقاو باركين؟ ونوقفوا. غير القهوة جينا لها. اول حاجة نهضروا عليها، شكون غيخلص هاد ال consommation؟ اسكت، فين عمرك خلصتي شي حاجة؟ انا اللي بغيت نعرفها صلاح هو هاد الزواج ديالنا واش غيكمل ولا غيحبس؟ ولا خديتي لي شي ميلفاي؟ آه، كبر لك الشان وليدي، وليتي تشهى عليا الميلفاي. وراه فيا الجوع، ما نقدرش نركز معاك. شوف صلاح، شي هادشي ديالك راه مبقيتش قادرة نصبر عليه. حتى انا راه ما بقيتش قادر نصبر على الجوع. وانت قدرتي تصبرتي على الجوع، تصبر عليا انا؟ ها الله يجيب من يقول الحق. شي هادشي ديالك انا ما بقيتش قاد نصبر عليه، راه بزاف. ومني نتوما ما قادرينش تهلاو في ولاد الناس، ما تبقاوش تفلاو عليهم. ولكن والله ما تخرج لك طريفه، مازال تبان فيك العلامة. ايه، قلبك عامر مسكين، عبديتك وانت تتفرقع. وياك اخويا، نهار بغيتي تتزوج بيا قلتي لي انا غنصبر عليك ونهز لك بهبالك. وراه تقلتي عليا انت وهبالك. وباش تعرفيني ولد عائله، حنا غنحبسو، وديك الدار اللي جا معانا انا غنخرج منها ونخرج ندبر على راسي. صافي، هذا هو اخر كلام عندك؟ جواب نهائي. وسير الله ياخذ فيك الحق صلاح، كي ضيعتيني في شبابي ورزيتيني فيه وحبست قرايتي على قبلك وما كرانيش جانيورا، وولادي لينا وادم وراجلي سيدي مولاي عبد الباقي كورا كيجي يتلقى ليا بالطوموبيل ونمشيو انا وياه العش الزوجية ونقابلوا فريخاتنا. بالحق كيقول لك المثل il n'est jamais trop tard. صلاح، وصلتي معايا للحلقة الاخيرة وغطلع ال générique. وطفي معاك التلفازه. شتي انت منتوج فاشل وانا ما غاداش نضيع معك وقتي. فات. خلصي معاك ال consommation قبل ما تمشي. ويا قلتي غتمشي تدبر على راسك في جهة اخرى كاع ما غترجع للدار. وشنو هو انا اللي نضيع في هذه العلاقة؟ نشري الدار ونفرشها ونأتتها وفي الاخر نخليها ونزيد. السي محمد، اش شريتي؟ راه حنا عكارين، كتنسى؟ كارين الدار والتلفازه. انا اللي شارياها. وشكون كيتفرج فيها؟ ياك انت كتفرجي في التليفون والناموسيه. شاري جهتك، وتا دابا خويا هز الناموسيه وسير، انا مسامحة لك، الا من جهتي انا مسامحة في جهتي. والفران؟ والفران ياك جابوا لي علال ولد خالتي زهور في العرس، تشلك فيه. واش علال كان في العرس؟ شكون عرض عليه؟ عنده الزهر لقاني فوق العماريه، ما كون هوت لي. ايوا حدك تما، عائلتي بزاف عليك توصل ليهم. علاش ساكنين بعاد؟ لا هما طوال وانت قصير. وتا دابا من هاد الهضرة كاملة خويا اللي نطولوه ونقصروه، قول لي اش بغيتي. بغيت حقي في الدار. والله ياخذ فيك الحق صلاح، عطيني كاس الماء نشرب. دابا كاس الماء نجيبو ليك في الكاس اللي شريتي انت ولا الكاس اللي شريت انا؟ ما بقيتش باغا نشرب، انا باغا نشري راحتي. ها الفلوس بداو تيبانوا. واعطيني اتساع، خليني نسخف على راحتي. دابا واش راحتك بغيتي تشريها ولا تسخفي فيها؟ والله ياخذ فيك الحق صلاح، شو كي رديتيني، شو كي عديني، شوف شوف. انت كملي معنا الهضرة عاد سخفي، بنادم سخيف. صافي بقيتي على خاطرك، احنا قسمنا الدار. يلا دابا واش شد جهتك وما تدورش ليا بجهتي. شفتك بحال درتي لي خاوية في عمره. لا وهنا بغيت نخرج، منين غنخرج؟ الباب جا في جهتك. ودبر جهتك، انا بابي ما تخرجش منه. او حتى انا ما نخرج ما ندخل، راه الحبس وفيه البيبان. واش بغيتي نديرو؟ نقسموا الباب على جوج. واش تتسطيتي؟ واش انا غندير جوج بيبان في دار وحده؟ هي على هاد الحساب اخويا نخلصوا جوج كراوات. واخا لا، وإلا جا عندي شي واحد دق عليا شكون اللي غيحل ليه؟ انا. علاش؟ حيت الباب جا من جهتي. وشكون قال لك انا لا حلي عليه؟ انا ما باغي نشوف حد. وزيدوا لاش حليتي؟ باش عرفتيني انا كاين هنا ماشي على برا. واش انت مستوه ولا مالك؟ راه باب واحد اللي كاين رانا ساداه عليك. وانت خديتي جهة الباب وجهه الشرجم وجهه الكوزينة. او وما حدك حاضيني وسيدي ربي عاطيني. اش خلى اخويا بلال الله يخلي لي صحيحتي وجيبي، اما الباقي غير روايات. وشريكي hasta la vista، ها شريكي شريكي دنيا غدارة. واش كاين شي غداره قدك مخليه ليا جهة الماريو وفيه غا حوايجك سراولك كلهم طوال؟ ودي عند الخياط يكففهم لك. وراه بغيت نديهم ولكن ما عنديش الباب منين نخرج. اصلا انت خرجتي من خاطري شحال هذا. لا لا، الساعة انا باغي نخرج على الزنقه. اشياء الزنقة هي اللي ما عندكش منين تخرج ليها. ودابا نخرج لك face. وانت راه خارج عليك فمك. وانتي خارجين عليك صحاباتك. وانت غتخرج معايا العيب. لا لا لا، باغي نخرج من حياتك. واش تي الدار وحياتي هما اللي ما غتخرجش منهم. وعلاش؟ حيت بجوجهم عندهم باب واحد. 90 دقيقة وانا نتفرج ما عارفش راسي تا مع من اللاعبين. شكون عندك تم؟ انا هنا عندي القمر. وقول لهم يجيو عندينا، مالهم ما تيطلعوش؟ واش ما كاينش مركوب؟ عدي فين غيطلعوا؟ راه خانقهم امرابط. هما خانقهم امرابط وانتي خانقاني هنا. اسكت اسكت صلاح، راه واقيلا غيدوزو بيلانتيات. بلاتي بلاتي، ها هو طلع عندي واحد القاوري. ها هو بونو جاي قاصدني هنا. ها هو غيتيري. فلوس. انتي مال عقلك فيها الفلوس وغيتيري كره. قولي لبونو راه غيتيري جهة اليمين. زقلها. ولا حبسها. العز اخا بونو العز. ها هو زياش غيباكي. سير اخا زياش، سير اخا. مالك؟ والو، عفار طلع لي من تحت البيترينا ضحشرني. ها هو غيتيري. ونياش هاد الزياش، الله يعطيه الصحة، تبارك الله على ولدنا. اجي يا صلاح، دابا الا زقلوها هما وماركيناها حنا غندوزو. انت لاش تفهمي في الكره؟ لا ماركينا حنا وزقلو هما عاد ندوزو. راه هادشي اللي قلت انايا، راه انت اللي وليتي تضرب وتزقل في الهضرة. والله الا فحرونا هاد السبوع هادو، خاصني نهبط العين دياب نحيح. على انت عندك الباب بعدا منين تخرج، وحيح وفرح في خاطرك. انت والله ما تخليني نخرج تنشعل لك فلامه هنا. ها بلاتي ماركي يا حكيمي وتشوف. سير اخا حكيمي سير. وحكيمي ومرضي الوالدين، وحكيمي ومرضي الوالدين، سير. مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. ولا المغرب ولا المغرب. فاتي فاتي فاتي، يا لقيتي فين نخرج قبل ما ترجع. الناس فرحانين على برا ياك؟ راه الا خرجتي مع هذا الباب ما غتعاودش ترجع معاه، حيت الباب بابي. هلا هلا. والله الا نشطنا مع المنتخب وحيحنا ديال بصح. فين غادي؟ ندخل داري. انت كيفاش تدخل دارك؟ درنا معاك زوين تخرج تفوش شوية وليتي باغي تعاود ترجع تدخل ودير المزيان مع القماقم. ويلي انت تضحكك في شكال فاتي ويلي. انا راه ما تنضحكش في هذا الشيء يا صلاح. واش المنتخب دخل التاريخ وانا بغيتي تخرجيني من داري؟ واحمد الله وشكرا اللي خرجناك فرحان، راه كريستيانو اللي كريستيانو خرجناه باكي. لا لا لا، المغاربة سبوع ورجال. انا درت لك هاد البصاره هادي نسخنوا بها ضيماتنا. واه يا ليت الصيف يعود يوما لأحكي له ما فعله البرد بي. انا بغيت نعرف هاد البرد منين كيدخل. الباب مسدود، الشراجم مسدودين، انا مغطي وتليفوني مسدود وداير ليه الكود والبرد مازال كيدخل. وحتى الثلاجة اللي غيخرج منها البرد هذه 3 ايام ما حليتها. حسن عوان الحمسيكي اللي كنديروه في الفريكو العالم الله باش كيحس. إيه انا بغيت نعرف علاش هاد البرد ما يجيش في الصيف، حيت الصيف سخون والصيف يجي في هاد البرد حيت البرد بارد. وعلاش في البرد ما نطلعوش نسكنوا في مراكش وفي الصيف نمشيو نسكنوا في افران؟ والله يشوف من حال الناس اللي كيباتوا في الزنقة في هاد البرد. وعلى حساب هاد البرد اللي داخل علينا راه حنا في الزنقة نيت. داخل علينا تال الدار، ما عارف واش عندنا الماند، واش عندنا من ناكلو، واش كاين نشوفو، واش عندنا الفاخر. الحق ودخل ما فيه صواب، كون غير تشاور معنا بعدا ويعلمنا نعرفو ما نديرو. واخيب حاجة هي يدخل عليك البرد تال الدار ويلقى جيبك خاوي وكتحس بال courant داير. وانت فين عمر جيبك كان عامر الصلاح، لا في البرد لا في الصيف. وفي الخريف ما كتاكلي وتنكري. صلاح علاش سموها الليالي والبرد كيجي بالليل وبالنهار؟ ورا بنهار بنادم كيكون مشغول خدام، كا كيدخل للدار عاد كيجمع ليه البرد الحساب ديال الليل والنهار. وانت اللي ما خدام لا ليل لا نهار صلاح باش كتحس؟ وكنحس بك كتدق عليا ولكن ما فيا ما نوض نحل عليك، متقلين عليا المانط. وانت قاعد غطا مغلف كي الطاكوس خاص على ليفريك. شتي هاد الجو هذا راه هو الجو ديال الرومانسية وكاع الاغاني ديال الحب. تغناو وخرجوا في البرد. انت واش كتضحكي على الوقت؟ بنادم ما قادر يخرج تيديه من جيبو في هذا البرد، بقى يخرج اغنيه. واش هذه بساره ولا بمروه؟ دابا تا شعلت المجمر. وباش نسخنوا حوايجنا قبل ما نلبسوهم. او انت كتجي تبدل حوايجك في هذا البرد، كتجي تلبس تريكو كتبدا تحل بدا بوحدك، وزيدوا مع هذا الشيء اللي كطيح. ها حنا صبنا الحوايج، فين غنشروهم؟ لا هما نشفوهم فوق المجمر. وقلبهم قلبهم لا يتحرقوا. واش انا 7 سنين ديال شوايه في الدرب وغنحرق التقاشر؟ واش تك بادي بتقاشري؟ انا بدا بتقاشرك التانيت، ها انت بديتي تحرق المراحل. وبنتي لنا كليانه وزربانه، بغينا نسبقوك. حسن، راه واحد شلاضه وفريت على برا، غتاكليهم هنا ولا ديهم معاك؟ توا نخدم معاك، ما خاصكمش شي سربايه الزين. غا هو راه عندي شرط باش نخدم السبت والحد ديالي، ما نقدش نخلي راجلي بوحدو، هو صعيب. لا لا، ما عندي ما ندير بسربايه، عندي بيفي. ونشد لك la caisse. شدي غنوبتك. وشدني الجوع اخويا بهاد الهضرة اللي كتقول. ما تحليش، هادو يكونوا الجيران. مالهم؟ وشموا ريحه الشوا وجايين يجريو بحال المشاش. قلبي. نعم عمري. وقلبي تقاشر. كي جيتك ها لقيت الحل القطره. غا ولاو حدايا جوج سطوله، غا واحد عامر وواحد خاوي. ترمي راسك ولا نحطك سطل بلا تقرقيب. ومن هاد الهضرة كلها نوضي ديري شي حاجة في الكوكوط ولا شعلي على العافية تسخن الدار. وراها كتسافر. الكوكوط؟ والثلاجه. ورا واقيلا منها جاينا البرد. وبعدا هي راه جاينا منها شي حاجه، حتى جانا منك ها. ونوض جيب لينا عما ناكلو، خضيره الحيمات راه قتلونا القطنيات صلاح. لا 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 لا، الخضرة انا ما باقيش غنتقداها، غنزرعها. ياك انا القطرة عندي في الدار، قلت الناس راه كتخلص عليها الفلوس. وتا صلاح زرعتي الخضره، الحوت واللحم كيدير فيهم؟ لا لا، اللحم ما عنديش معاه، مازال الحوت غنصوب ليه شي كواريوم. كواريوم؟ لا كواريومين، والحوت راه كيعيشها في البحر حيت الماء مالح. واش القراية باش مزيانه وباكيه الملح تفوتنا لهيه. وشوفه فوت عليك الملحه، ما تقربش ليا العطريتي. وعندك انت ملي يكبر الحوت ديال l'aquarium ونبدا نقلي فيه والريحه عاطيه، تمي جاية باغا تاكلي معايا. لا حنيني هناك الله، انا كاع ما كناكل الحوت ديال l'aquarium. انت فين عمرك دقتي؟ ورا داكشي علاش ما كناكلوش، حيت ما عمرني ما دقتو. قال لك الحوت، ياك انت مولف عب الصوصيط الكلاب. ورا داكشي علاش وليت fidèle. OK. تبارك الله على شتيوه والبرق والرعد وانتي ناعسه ما كتحسيش حتى بالبرد، بقى تحسي بيا انا. شكون هادي؟ انت اش كدير عاوتاني؟ وكنضرب العود، ولا ما عندكش مع الموسيقى؟ ومالك على هاد العود كامل؟ غادي تخرج منه الزيت. وانت اش تفهمي؟ راه باغي نصوب ليك cheminée. وراه غيجمع لينا غناموس في الدار ويدير لك الدخان. سكتي سكتي، cheminée فيك. وانت مولفو ولا عندك بحالو دايرو في الفيلا ديال طماريس؟ وموالف بيهم، كنشوفهم في الافلام في التلفازه. اجي واحد المترو كتحطو هنا، فين هو؟ راه فين طرفتو. وهذا راه ما بقاش مترو ولا 5 مترو. نوضي هاري هاري باش نشد العبارات نصوب لك ال cheminée. واقول غتصاوبو لراسك، انت اللي قاتلك البرد. ولا انت ما فيكش البرد؟ ماني انا ساكن غا بوحدي في الدار ولا مسخرين لك فلوس القرعه. اجي شحال كيديروا ديال العبار في ال cheminée؟ وياك انت كتفهم في الشومينيات؟ وكنفهم في ال cheminée ماشي في العبارات ديال ال cheminée. ولاش اخويا انت كاع باغي تصاوب لينا هاد ال cheminée؟ انت شكون حنا؟ وحنا اللي كنعسو بزز ونفيقو بزز ونخدمو بزز وعايشين غا بزز. وانت شكون بزز عليك تعيش بزز؟ ملي ما قادش على بزز، اش داك تبزز على راسك تعيش بزز؟ ها ولا لا؟ صلاح تخفاتي. ونص ساعة باش شعلت العافية فاتي غتكون تحرقات.